السلام، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ اللي شافني كندوي بهاد الطريقة يقول هاد السيدة بعقلها، وانا راه ما بعقليش اختي. تشوفني وراء الكاميرا راه ماشي هي هادي اللي حداكم. هانتوما شعري قاتلني. لكتي اختي اول مرة غتدخلي عندي ديري abonner. سخفت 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 سخفت، ما يلاقش ليا انا هادشي. راه كنقول لهم يوتيوب ما كيلاقش ليا، ما كيتيقونيش. ويلي هضرت دقيقة كنت غنموت. الا كنتو اول مرة غتدخلوا عندي ديروا معكم abonner وخلي شي commentaire الا كنتي اول مرة ولا ثاني مرة ولا تاني. المهم خلي commentaire في جميع الحالات. صافي هادشي اللي كيديروا. المهم الا كانت شي حاجة كيديروها اخر، فعلوا الجرس باش اي فيديو جديد حطيته يوصلكم. ويلي انا مالي؟ ما شارباش الدواء، ما شارباش دواء. ويلي فين هو دوايا؟ كلاه ليا مهدي. شرب ونجي. دابا انا بحال دايرة ليا السحر في التليفون، ملي كنكون داويه مع الناس ولا كنكون كنطوطح في الزناقي ما كنسخفش، ها كندير يوتيوب كنسخف. يا ربي يا ربي تشوف من حالي، شوف من حالي راني سخفت. هادشي طول وانا كاينه بوحدي في الدار. المهم كنرحب بالناس اللي كيتفرجوا فيا، صحاباتي، صحاب تيك توك، انستغرام، داكشي، لبساتي. انا عارفاكم كتفرجوا فيا، عارفاكم كتشوفوا فيا. المهم جميع العائلة اللي كيتفرجوا فيا، I love you، كنبغيكم بزاف. ايوا واش غندير اليوم؟ ما لقيت ما يدار، قال لي راسي نولي صوري، ما عرفتش دابا انا اش كندير. نوريكم المشتريات الا باقي تنشري كلشي. اليوم عندي بزاف ما يدار، كنتسنى في مهدي دابا خدام غيجي ان شاء الله. باغي نجيب الطلام ديال الصالون، بغيت نصاوب واحد الناموسيه. شوفوا هادو راه ما كيصدقوش ليا، هاد النوامات اللي كيصدقوا ما كيطولوش، ما عجبونيش اختي. هادي شوفوا اي من هنا غيبان ليكم ما صدقاتش حالتها. قلت علاش ما نمشيش نصاوب ناموسيه؟ هادوك عرفتو ملي كانوا شحال هادي كتكون صحية ما كتخسرش، كتكبر معاك اختي، كتبقى معاك ديك. عرفتو دوك النوامسات كيقولوا ملي كيتخيطوا هاد الخياط ديالاش، ما عرفتش ديالاش اختي شنو سميتهم. المهم كنت كنشوفهم بكري عند الناس. هذيك هي اللي بغيت نصاوب. صافي شنو غادي ندير عاوتاني؟ هادشي اللي عندي وبين انا نعدي هادشي وغنمشي بلاتي نفكر في هادشي اللي عندي. ويلا عرفتو شطرا ديال البارح باركه. شوفوا راه غنوض تابعين الشقاوة تابعين شحال من حاجة غديروها معايا باركه. ويوصلني message من البنكه ديالي، احكا راه شي حد خلص لك من Glovo ولا ما عرفتش واش Glovo خداو ليا، ما عرفتش شنو. المهم شي حد خلص. دخلت لقيت بصح شي حد خلص. عرفتو تعصبت، مرض جاب الله ال montant ماشي بزاف، ولاد الحرام ما عاطينيش السمية والكنية، عاطيني غير Glovo وكازابلانكا. والمشكلة هاد ال plan لقيت هاد ال plan طيح فيه كلشي، ماشي غير انا، بزاف ديال الدريات كيتشكاو من هاد ال plan هذا. ولكن ماشي مشكل، جاب الله ما مشاش شي حاجة بزاف. البارح désactivيت كلشي من ال compte، désactivيت ويلي désactivيتي زعما راكي حاطه شي 10 المليون 2 المليون، حاطه بالدرهم. ها نتوما الحسابه بالدرهم، ما واصلاش المليون. ايوا صافي ونص ماشي تا دياولي. صافي سديت كلشي، désactivيت la carte، désactivيت اي حاجة. دابا اشنو غندير؟ عندي le grand ménage دابا الدار. المشكلة واخا كنجمعها ما كترون، وحنا ما دايرنا فيها والو، هي كترون. ما عرفتش شكون اللي كيلعب فيها، شكون اللي كيشقى فيها. ويلي، واش هادشي بادي ولا لا؟ بادي. دابا اشنو خاصني ندير؟ خاصني نغسل الماعن. ويلي ويلي البنات، كنشقى فابور. اش كنستافد دابا انا من هاد الشقا؟ اش كنستافد؟ هادشي راه كننشر هنا، ما كنتخلصوا على شقا، ما كنتجازاو عليه فابور. شقاي femme de ménage كتخلص وحنا لا، فابور. انت femme de ménage بالعكس خاصك تفرحي، والخدمة ديالك زوينة زوينه، الخدمة ديالك كتخلصي عليها. حنا راه فابور. هاد كضربي تماره وتمشي طيبي وتقضي الاغراض وما كتخلصيش، راه كتخرجي بالفلوس. c'est pas grave، ماشي مشكل. عرفتي اش غندير؟ جيب لي مهدي هاد الروح هذا، غادي نديرو هنا، زعما راه هادشي وصافي. بقات عندي خاويه، راه غنخلطو بالماء. راه ما كاينش احسن من هادشي، هادشي هو احسن جافيل كيعجبني. عييت. شي 70، نشوف واش جافيل ولا لا. جافيل شي une fois كندير يدي في جافيل كيبداو يتزلقوا بحال هكا، صافي كنعرفو حار. ما عرفتش واش قلت لكم حماله كلختني ولا لا، راه ديما كنقول راه تكلخت. دابا ما عرفتش باش غنبدا، يلا باش غنبدا؟ نغسل الماء، نغسل الماء اختي، صافي نغسل الماء. دابا يا اختي اش غنقول لكم، اش غنقول لكم، اش غنعاود لكم؟ خديت المستلزمات اللي خاصيني ديالي، خديت sac، خديت بيجامات، نشارك معكم بيجامات، نشاركهم معاكم. خديت صابون، حويجات ديال بابا ما خديتهمش، خديتهم ليا مامي الله يسهل عليها، وراه خصها تاخذهم. لا لا ما خصهاش تاخذهم، ولكن هي حيت فهمتوا، حيت برا تما عندهم داكشي زوين. انا فاش مشيت للقيصريه داكشي سواقي ما عجبنيش ديال الحوايج، ما عرفتش علاش. مع دابا انا شنو طرا ليا؟ شوف دابا انا مشيت تفرجت في حوايج ديال Primark، ملي تفرجت فيهم مشيت للقيصريه، يلا ولاو كيبانوا ليا حولتهم حوايج القيصريه. ما خديت حتى حاجة، ما خديتها حتى فوق خديتها، ما عجبتنيش البنات، راهي باقا ما عجب حرشه. انا وما نمسح، هي ديال الثوب ماشي نيلو، ولكن ما عجبتنيش. ماما قلت لها واش داك تاخدي ما تاخديش، صافي سكت. مازال خديت مينطه، هذيك مينطه ليزار ديال الطرز الفاسد، ما عرفتش كيقولوا لي. انا وحده قالت لي شحال خسرتي على ال bébé؟ قلت لها هذاك راه ماشي bébé، هذاك راه بنادم كبير، خسرت عليه الفلوس كاملة، خسرتها اكثر من كيخسروا علينا حنا. يلا وانت ما شارياش الحوايج الدراري صحابك كنت شارياهم يا ويلي. رحت نغسل الماعن ونرجع ليكم، راه لو بقيت هكا راه ما كنسكتش. دابا اختي عندي مشكل انا في حياتي، بلاتي راجلي ما عرفت باش عمر ليه هنا جافي قلت لكم خرقوم ولا ما عرفت شنو، صبنتو ما خرجش. دابا اش غندير ليه؟ ويلي دايرة صفوريه لاصقه البنات، قولوش ليه. دابا غنشد هاد ال partie هادي ندير ليه الو، غيخنقني ويلي. الو ندير جافيل، ونخليه يترقد. ما عرفتش هادشي واش اللي كنديرو صحيح في حياتي ولا لا. صافي ياك ندير هادشي ولا لا؟ بحال نتوما غتجاوبوني دابا. وقيلا حيد الخرقوم، شوفوا شعري كيبان بحال دايرة ليه الحنة. حيد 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 الخرقوم، ما حكيتو ما حتى شي حاجة. ها والله الا هاتي ليا على جافيل. نريد وقيلا جافيل حار ولا كان حار، ويلي والله الا. دعيو معايا البنات، دعيو معايا هاد التيلاد يكون مفتاح الفرج عليا وعلى الحياة وعليكم حتى نتوما، عليكم حتى نتوما، داعين داعين وصافي. واحد صاحبتي اليوم تفكت على خير، الله يسهل عليها. عرفتوا شحال ديال صحاباتي غيولدوا في هذا الشهر، بزاف بزاف. ايوا صافي، دابا انا فرحت حيت تحيد الخرقوم من هنا، هادشي اللي كاين. اخباركم؟ راه باقا ما درت والو اصلا، كانوا جوج كيسان صافي. عيط ليا راجلي قال لي انا جاي، لا عيط ليا قال لي راه سلموا عليك واحد البنيتات كيتفرجوا فيك. بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا فيا وكيقولوا المهدي سلم على معها ولا كيتلاقاو معايا، انا راه كنموت عليكم وكنفرح فاش كنتلاقى معاكم، كيعجبني الحال، كنعرف راه عندي ناس كيبغيوني، راني موجودة في الحياة. الناس ال coiffeuse دايرين فيه ال make up و les produits، انا عندي فيه الماعن كيسان. دابا يا اختي غادا نقاد هاد ال coiffeuse كامل وغندير لكم قبل وبعد بلاتي. شوفوا شوفوا كنقادو 100 مرة في النهار. ها 1 2 3. وانا مالي اختي، مالي ننشقى ونمرض في راسي، اش غنستافد اختي من هاد الشقة؟ انا راه عييت ديالك 1 2 3، ما جاي عندي حد، ما غادا شي لا غادا مالي جاي يقول لي راسو ال coiffeuse يبقى هكا، شنو فيها؟ صافي غنعس شوية غدا ونكمل الشقة. صافي تيجي يجي مهدي ونديكم معايا نخرجوا. باغا اختي تزوجي، هذا راه هو الزواج. ها اش كاين؟ اش صحابي شنو كاين؟ راه هذا هو الزواج، راه ما كاين حتى شي حاجة اخرى. الشطابه والماعن والجميع. خلي لك السيد كاع النهار وتي الو امتى غادي تخطبني، الو امتى غتجي لدارنا، ودارنا غيجريو عليا الا ما جيتيش. سيري تكمشي نعرفك حتى بصح كاين ونعرفك راجل، سير خودها تزوج بها وندم على النهار اللي قالت لك فيه اجي خطبني. مازال اختي ملي كنتي في داركم راه كانت امك كتقاسم معاك الشقة، اختك ملي غتزوجي منك للشقه. هذا باش لا حملتي ولا لا ولدتي. سير اختي شبعي خروج وشبعي ضحك وشبعي من امك وشبعي من خوتك، جاي كتاب لك تزوجي حتى باش تزوجي، ما تزربيش ما تزربيش. راجلي جاي وانا باقي ما درت حتى حاجة في الحياة، باقي ما درت والو. عرفتوا سبحان الله، يلا بغيت نصيفط ليه message ويعيط ليا فيا الجوع ويقول لي انا حدا الدار شنو بغيتي تاكلي. صافي قلت لي جيبي واحد ساندويتش تشهيتو. غنقول لكم البنات اقسم بالله العلي العظيم تاتشي ماشي زعما تقولوا حكا كثرات، والله ما كنطيب، ما كنبغيش نطيب في الدار. عرفتوا فاش كيقول لي مهدي شنو نجيب لك الفطور، بحال كيقول لي اجي نضاربو، ما كان والو والو، ما كنبغي شي حاجة واجدة، ما يقولها لي حتى شي واحد، ما نشوفها ما يقولوا لي شنو بغيتي شنو تاكلي، صافي نلقاها واجدة صافي. انتم عارفيني قبل ما انتم شوفوا الفيديوهات قبل ما نحمل كنت كنطيب وكنت active وكيعجبوني الشهيوات من هادي، ولكن اختي هذا اللي كيعجبني نشرب بالبايب. انا اصلا ساليت كلشي من البيع، اصلا ساليت كلشي، بقى لي غير التجفاف، تعال ناكل ونجفف مالي. هانتوما على حب قلبي جاب لي من ناكل، هادشي فيه ريحه التغميره. مهدي بلا فريت بلا فريت حشومه صافي كلها معاها والله قديمة ما فيه لا مطيشه لا. قلتي لي ال thon. باسله. كتعرفش مهدي. شتو باسله؟ ما بغيتش انا ماما. شنو كاس كاع؟ معاك في التلفون حمضة. رجع لي. رجع يا عزيزة. هادو عندهم صوص بيكي زوينة تاكوس. عندهم تاكوس زوين. جبت لي ساندويتش بالفريز. المهم دايز دايز. ايوا اختي الحمد لله. بسم الله. ما شربتش المناض، خصني ضروري الحلاوة. انت عندك بيضة ولا عندي ليمونيه؟ عاد. سكوت الحامضه. خذ هذه في الضوء. ماشي هذيك هاكا. هاكل لا ما بيهاش. ها زوينة. حلو. كندوي بشوية حيت خويا ناس كيخدم بالليل، مهندس الليل، وحنا بالنهار كيضر الناس. الماكلة هي الحياة. بعدا عرفناها، قولي شي حاجة جديدة معاها. شوفي الماكلة هي جديدة. انا دابا كليت ولات عندي الطاقة، ولات عندي الطاقة الايجابية. لقيتها حتى راجلي انا لقيتها صافي. خصنا لقيتي شي حاجة حلال عليك. هنا حلال. غير هي البنات يلا بديت نكرط، سخفت سخفت سخفت. جاب الله معايا مهدي، وليت نكرط بلا يسريه. طلبت مهدي كرط ليا، قال لي ما تجفيش، ولكن لما جفف شكون اللي غيجفف؟ شنو كيعاونني؟ شوف هو مسكين الصراحة كيعاونني، ولكن دابا ما قدرتش. واقيلا مع واقيلا يلا واكله ما قدرتش. السم. شادك السم. يا حاج شريف وهو احسن. ما مشيناش هاد المطلب. دابا حنا علاش غاديين؟ غادي نمشيو. ودابا حنا خارجين نمشيو عند مطلامط. صافي صافي صافي. غادي دابا مشى خلى مطلامط وغادي لدارهم. يلا. حتى الغدا ونجيبوهم. وحنا علاش خارجين دابا؟ غادي نمشيو نشوفوا من الناموسيه. كاينه شي ناموسيه دابا مع 9؟ كاين. دابا اختي direction درب سلطان. راكم عارفين انا اكثرين هاد الايام، خصوصا في هاد الشهرين. شو هذا كي غادي كيطير من المقله الشيء. قال لك الصياد النعام يلقاها يلقاها. الله يجيب. ايوا اختي، راه هو غيتسبب دابا في حادثه لواحد اخر مسكين ما داير لا بيديه لا برجليه. يلا ودابا شوف. دابا اختي غادا درب سلطان، غادا دار ناسي. انا قلت لكم كما قلت لكم هاد شهرين وليت كنمشي يوميا اكثريا، ماشي يوميا ولكن بحال تقولي يوميا. كيعجبني تما، مالو كنبدل الجو، كيعجبني تما، كنبقى جو عائلي، فهمتوا؟ ايوا صافي، هادشي اللي كاين، ها هو. Bonjour les amis, bonjour à tous, ça va bien؟ Bonne soirée. Direction la Derb Sultan, صافي، شوف قدام. station Derb Sultan pour la famille, la familière pour toi. Familière. Pour moi. يا ماري على الفرنسي كنت كنهضر. آه، ما جيتينيش فيا. عندي les amis في الانستغرام، دريات مغربيات، الاوروغواي. نهضر معايا جبد الدريات. فرنسا. مالك مالك؟ نقول لك مش عندي انستغرام دريات مغربيات. وندوي معاه، خصها اللي يحط عليه باش يجبد هو البنات. ما جيتينيش في يامي، انا ما جيتينيش في يامي. ما جيت في ايامك، اش كنتي قهوه. جيتيني في يامي. بنات. عاود تشوفي. وانا اللي نشوف في ايامك، والله ما نهضر معاك وكنتي في ايامك. خلينا نشوفي التساوي، شوفي. يلا بوس لي ايدي. هيا هيا. بوس لي ايدي. واخا هكا كيحبني، حيد علي ايدك. بوسي. حامزه، لا لا. والله بزاف ما تلقى بها الروين. راه الحب هذا البنات. شيرين. البنات راه كنموت عليه، كنتسطى عليه، راه ما عنديش منه جوج. كلبة. ها كلبه. بوبو كلبة عيوش مع بوبو كلبة. والله أختي حنا ضحكنا بحال هكا. بوبو كلبة. سمعتو؟ قلت لكم كنتسطى عليه هذا الراجل. ها انتم شو خيب خيب وكنبغيه. بنات، واش هاد السين كامل هذا اش بغات؟ قولوا لي اش بغات. هاي دورت الكاميرا عندي والنور ويضرب، سبحان الله العظيم. هاي النور، داك النور، حبي منور، وانا حبي. عجبني. بوم سبعة. كيفاش ما عرفت منين؟ ودابا قول الحقيقه، داكشي اللي كتقول لي بلا كاميرا قولوا. الكاميرا. يلا قول. انت راكي القمر، الشمعة، الوردة، النجوم، الهلال، الكسوف. شتي دابا مهدي دعتي على المحيط كامل. شكون انت تيرا؟ ولا قول لي ديك الهضرة الزوينه. انت كلك على بعضك حلوة. المهم راجلي راه عنده جفاف عاطفي، كيعرفش يعبر. حنا اختي وصلنا للدرب، شوفوا انت النور ضارب فيه، شوف. دربنا منور. توحمت على راسي البنات، بلا ما تبقاو تقولوا، ما تبقاوش تقولوا احد كاع. خويا خويا خويا. شكرا. يرحب بو حميد فضل. جاني الوحم على راسي، ما تبقاوش تقولوا ديما لا مقابله راسها. فانا دابا تضربي رويسك بالعين. نايضه والله الا نايضه بالدم. دابا مهدي بلا كذوب، انا عندي مع الشقة ولا مع الطياب؟ لا شقه لا طيب. مهدي راه تحملت وليت بحال هكا. لا لا، عندك مع الطياب الصراحة. لا قول الصراحه، ما تكذبش. عندك مع الطياب. عندي معاش؟ عندها مع تبرقك. الطياب. شوفوا تبرقك، عندي مع الطيب والشقه لا. لا لا، حتى الشقة واخا ما عندهاش. شوفوا، انا الصراحة ماما ما زيدتنيش للشقا والحكام وداك الشيء، كنا كنقراو راك عارفين، الطياب كنبدع فيه ما. ايوا اختي احنا متكين انا وحب قلبي، ودابا اختي غادي نتعشاو، يلا غنبركو في الطابله. انت اختي ها هذا هو العشيوه ديالنا. المقابلات النسائية. وكذلك لتعزيز حضورها في مشهد. اختي دابا تعشينا. شنو سميتو؟ شوفوا دابا اختي حنا مريحين حدا الباب، اجواء جميله. شحال الساعه دابا؟ دابا شي 11 قد تولد. 11 قل تولوت. عندنا الاشغال. كيصوبوا هنايا في الطريق. جلسه واعره ديال شي براد ديال اتاي ولا شي قهوه، تريح classe كوكتي في الوزاره رايح. راجلي ملي كيشوف الكاميرا كيبدا يتفعصص. كنتواصل بالله كيجيب يلاه. ايوا اختي ما كاينش احسن من تحطي حدا راجلك وتبركيتي وياه، تبقاو شادين النميمه. ديو مع السيئات. ايوا السيئات مالناش كنديرو، كنقردو في عباد الله راه كنتعاودو. هو كاين البرد شويه. جاك البرد مصيف؟ لا لا، برده عجباتني وقاعدين زوين. شك بعقلك مهدي، ودوي كما لا دوي كما كتهضر معايا بلا كاميرا. ما عنديش العقل، كيفاش بعقلك؟ ضربني البنات. انا كنموت كنتسطى كنخبط، انا love you. وصافي لي البنات، قلت لكم غنقضي شحال من حاجه ما درت والو، ما جبت بنا باب، ما خدينا طلامط، ما درت حتى شي حاجه. مشينا مع الطلايد داكشي. جينا لدار ناسي. حنا خارجين تعشينا. حتى 8 ديال العشيه. كنا دايرين دابا live. صافي، المهم دازت وقيته زوينه. دابا اش غنديرو؟ غنمشيو للدار. عرفتي ديما كنحاول نشارك معكم النهار كامل، فهمتوا، باش ما يجيكمش الملل. دابا غنمشيو للدار، تشهيت الماندالين، غناخد شويه. ايوا صافي، هادشي اللي كاين، ياك حبي؟ ان شاء الله ما تاخذيش الماندارين حيت ما مزيانش لك. ما مزيانش ليا، كيدير تسمم. اش كيدير الماندالين؟ علاش ما مزيانش ليا؟ كيقولوا ما مزيانش. قال لك لا لا، كيدير les gaz للدري ولا الدريه ولا ليا انا، وانا عارفه الدراري الصغار كيتزادوا les gaz، تقولوش ليا كيتزادوا. ما كاينش شي دري صغير كيتزاد بلا les gaz، هذيك فطره هذه، حيت مصارنو ما كيكونوش مولفين على الحليب وعلى داك الشيء. حتى كتدخلي ليه رضاع الحليب وبغيتي ما يضروش les gaz. الله على قلبها مسكينه. انا فاهمه مالك حبيبي. اش كنت كنخاف على بنتي ولا ولدي، كنخاف عليهم. اخباركم؟ راجلي مخرج اغنيه. صافي ما عرفتي اغنيه زوينه وحق الله، oui راه دايرها في يوتيوب، راه مغنيها لكم في تيك توك ولكن بلا داير غني. واحكي مع الحكيم على وليدي وانا نبكي بالدموع، وانا نبكي بالدموع، ولدي مشدود على الباطل، الحكم واش فيه شي رجوع. وصبر صبر يا ولدي، راه انتم راه قسموا الله، انتم راه قسموا الله، دير داير السبوع حتى واحد ما زقلاه. الحكم الحكيم على وليدي وانا نبكي بالدموع، لا نبكي بالدموع، ولدي مشدود على البطل، الحكام واش فيه شي رجوع. يا واليوم العيد نبكي، شديت انا صورتو، شديت انا صورتو، وذاك الغالي حبيبي ما تبرى لي كيتو. تبارك الله على راجلي، تبارك الله عليه. هذه أغنية مخرجة هو. خصو يكملها. ولدي.